في الخرجه تاع وهران شغل شوية زلق بينا البيس، عاود ولا عاود شد روحه، عاود كي قدمنا بالك واحد ربع ساعة ولا هكا عاود ولا même problème، مع انه كان تصابو كاع سما عاود ولا تما قاعد يزلق بينا البيس، يزلق يزلق يزلق، سما عيا يشد فيه الشوفير، يشد فيه ما قاش يشده. كنا نتمشوا، فتحت راسي على التاقة كاش ترى، عاود ولا كي شفنا قدم روحها الاولى، عاود الزوجة لا غالب، قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله. كما كان الحال حياتي ونزيدو déplacement، الحمد لله قدرة على الله تعالى هذه، وبالك هذا العام نلعبوا الى l'accession صافي، الحمد لله.